اذا علي بن شيخ وبلغ لك تحية الاخضر، قال لك انا جيت الميكرو تاع الهداف على جاي يحبك علي. حتى انا نحبه الاخضر، نحترمه ونحبوه، un grand joueur، donc نقول له الاخضر نحيوه. سلمنا على مصطفى وما عيطليش الاخضر، راه قول له واقف زعفان علي. هذا صح، كنتوا مع بعض حتى مؤخرا. هذا opéré الحمد لله. ربي يشفيه ان شاء الله. و normalement نجحت l'opération، c'est juste سقسينا. ولكن الاخضر بلومي قال لكم اجواء هو رابح ماجر.